السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتير تسمع خبر بيقولك وقوع زلزال قوته 7 ريختر و8 ريختر. في الحقيقة مقياس ريختر ده لا يستخدم إلا لقياس الهزات والزلازل الصغيرة اللي آخرها 5.5 بالكتير. أما الزلازل الكبيرة فبنعتمد فيها على مقياس تاني بيسمى مقياس العزم، وهو المقياس اللي تم اختراعه سنة 1977 على يد 2 من علماء الزلازل، وهم الياباني هيرو كونوري والأمريكي توماس. والمقياس ده بيكون أوضح وأدق من مقياس ريختر. لكن سؤالنا بقى، يا ترى إيه اللي هيحصل لو الأرض ضربها زلزال قوته 10 درجات على مقياس العزم؟ أهلا بيكم. بس قبل ما نبدأ، لو لسه جديد في القناة ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل الجرس عشان توصلك فيديوهاتنا أول بأول. مبدئيا كده، قبل ما نتكلم عن ايه اللي هيحصل من وراء كارثة مرعبة زي دي، المهم ان احنا نناقش بعض النقاط. زي مثلا لو واحد طلع وقال طب لو الزلزال ده حصل في الحتة الفلانية ولا العلانية، يا ترى تأثيره كان هيبقى ايه؟ طبقا للحسابات الرياضية اللي بتقوم عليها هندسة الأرض وأبعادها وحجم صفائحها التكتونية، فزلزال بقوة 10 درجات ما عندوش أي فرصة إن يحصل إلا في مكان واحد بس في العالم، وهو المكان اللي بيعرف بمنطقة الاندساس في المحيط الهادي، واللي بتنتشر فيها حلقة النار. المنطقة دي بيحصل فيها حوالي 90% من الزلازل والهزات الأرضية في العالم كله. لكن تقدر تقول كده إن بيحصل فيها 100% من الزلازل الكبيرة اللي بتعدي 8.5 درجة، وده بيرجع لطبيعة الصفائح التكتونية وحجمها في المنطقة دي. كمان في حاجة تانية لازم نبقى فاهمينها، إن الدرجة الواحدة من القيمة المقدرة للزلزال بترفع من قوتها حسب المعادلات 2 و3 تقريبا. يعني زلزال قوته 6 درجات أقوى 32 ضعف من زلزال قوته 5 درجات، فتخيل بقى لو نوصل لحد 10 درجات. علشان كده محدش بيستغرب من فرق التدمير المهول ما بين الزلزال 10 درجات اللي احنا بنفترضه وأي زلزال تاني سمع عنه. ولكن حتى أقوى زلزال مسجل في التاريخ واللي هو فالديفيا، واللي بلغت قوته 9.5 درجة على مقياس العزم. يعني ما تبصش لفرق النص درجة، بص الفرق اللي 16 ضعف من القوة التدميرية. في اللحظات الأولى من الزلزال وفي المركز ومنطقة الاندساس هتنتج طاقة بتعادل الطاقة اللي بتخرج من تفجير حوالي 15 ألف ميجا طن من مادة ال NTNT، أو بمعنى تاني هتكون طاقة بتتعادل طاقة مليون قنبلة نووية في حجم قنبلة هي شمال. يعني لو افترضنا مثلا مركز الزلازل ده كان في المحيط الهادي على عمق معين وعلى بعد 200 كيلو متر من أقرب مدينة، القوة الرهيبة دي هتكون خفت شوية على ما توصل أقرب مدينة لها، لكنها للأسف مش هتكون خفت لدرجة إن المدينة، مفيش مدينة في العالم حتى لو كان كل مبانيها مضادة للزلازل عندها القدرة لأنها تتحمل تأثير بالتوحش ده. كل المباني والطرق والبنية التحتية هتنهار مع اللحظات الأولى، بل لأن بعض المباني الخشبية والأشجار هتنهار من تحت لفوق. يعني كمية الطاقة اللي تسربت من تحت الأرض هتشيلها من الأساس ترميها في الهواء. نهاية بقى عن الحرائق وصواعق وحوادث اللي هتكون تابعة بعد مرور حوالي 30 ثانية لحد دقيقة من بداية الزلزال. هتكون تأثيرات الاهتزاز العملاق طالت أماكن ومدن بعيدة جدا عن المدن اللي كانت جنب مركز الزلزال، والتأثيرات العنيفة دي هتولد زلازل جديدة وبراكين جديدة بعيدة عن مركز الزلزال الأصلي. وعلى حسب البنية التحتية للدول اللي هتحصل فيها الهزات الجديدة، فمن الوارد أن بعض الدول تقابل نفس مصير الدول المدن اللي كانوا جنب المركز. لكن بصفة عامة وتبقى للحسابات النظرية ما فيش متر واحد على الأرض مش هيتأثر بالاهتزاز ده. والعلماء بيقولوا إن أضعف هزة أرضية هيتم تسجيلها بعيدا عن المركز هتكون في حدود 3.5 درجات، لكن تأثيرها في الأماكن دي هيكون ضعيف جدا لدرجة إن بعض الناس مش هتحس بيها أصلا. لكن المشكلة الحقيقية في خلال الساعات الأولى أو حتى قبل ما نوصل لأول ساعة هتكون موجات تسونامي عملاقة هجمت كل المدن الساحلية اللي
جنب مركز الزلزال أمواج عملاقة هتشتغل زي الكواسح اللي بتنظف ورا الانهيارات، يعني الزلزال الرئيسي وجع المبنى، واللي التسونامي هيفضل يشيل فيه في خلال دقائق محدودة. هتكون اتغيرت طرق الملاحة والتجارة بعد ما تكون كل الموانئ القريبة من مركز الغابات، بل مش مستبعد ان تسونامي بعد عدة ساعات تكون وصلت لكل الموانئ الموجودة على المحيط الهادي، واللي طبعا هتعمل خسائر بالتريليونات للعالم كله، لأنها مش بس هتدمر كل ده، هتوقف كمان حركة التجارة العالمية بالكامل. وأخيرا بقى، علشان محدش يقلق، في كل الكلام اللي بنقوله ده هو مجرد افتراض نظري والحمد لله، لكن من ناحية الأرقام الحقيقية مفيش فرصة أصلا إن يحصل زلزال أقوى من 9.8 درجة، وده لأن حجم الألواح التكتونية ما يؤديش لزلزال بالحجم ده، ما عدا في حالة نظرية واحدة، وهي اصطدام جسم فضائي بكوكب الأرض يعمل تصدعات أكبر من اللي تقدر عليه الألواح التكتونية. بس كده خلصنا. مين وصل لحد هنا؟ كل اللي وصلوا اعملوا لنا لايك قبل ما تخرجوا علشان نعرف كم الواحد وصل للآخر، وما تنسوش لو في سؤال بيجيلكم أو محيركم اكتبوا لنا في التعليقات تحت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.